بعدنا جاي ناخذ، بعدنا بسالفة باكر. ايش قلت لك؟ بسز سافل فشله من القناة من المتابعين، انت ما تستحي؟ انت عندك علم بهاي الجلسة؟ شفت شغله، قل لي شنو هي؟ الدودة تشيل اكثر من حجمها وتريد توصلها وين؟ مكانها مكانها ما اعرف وين، يعني باب الشرج ما اعرف. هاي دليل على انه يقول لك، هاي دليل يقول لك على انه شكو شيء صعب يمر به الانسان، يغلط به اول مرة، يغلط به مرة ثاني مرة، ثالث مرة، بس يقدر بعدين هذا يزرب بام السالفة، يزرب بام الموضوع. يقدر بعدين يعبر هذا الشيء ويوصل للي يريده. فانتم استمر. خربت ام ال vlog، راح امسح كل الصور. يعني هاي كلها راح اسويها طول. هلا شلونكم؟ جلسه تصوير عندنا. هلا والله باحلى متابعين، وياكم علي كانون من قناة علي كانون. والله والله والله. هلا شلونكم؟ اليوم عندنا جلسة تصوير. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ معكم علي كانون قناة علي كانون. اليوم عندنا جلسة تصوير بالحلة. شلونكم شباب مرة ثانية، واليوم آخر يوم مدينة الكوت. اليوم الفيديو مالتنا مدينة العمارة، ونص يوم بالطريق وصلنا الأربيل. حاليا متواجدين بدهوك، وراح نصور لكم بعض المناطق بدهوك. يعني اني هسه اذا اتزوج مرة تطبخ هيك؟ لا والحمزه. هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم علي كانون من قناة علي كانون بسمكه جديدة وفيديو جديد. عرف نفسك المشاهدين. مهند. مهند شنو؟ قاسم. قاسم شنو؟ جد. هذا علاوي تعبناه على اليوم كلش. وفاصل مع المعزوفه الحلاويه. يا اخي تعبني تعبني. عيني ما ادري بيها، ما ادري طب بيها، عيني ايش طب بيها، شوف كلابي. جاي اشتغل، خليني اقصقص. جاي اشتغل. جاي ليش تطب بالفيديو؟ ليش تطب؟ محدثكم الناطق الاعلامي باسم مؤسسة الشبكة للثقافة والاعلام علي كانون. لا تنسون تسوون like لهذا الفيديو واشتراك بالقناة. طبقوا الشروط راح تجيك متابعات حقيقية. الو ما تدير علي يا خاله. ترى افجرها والله. هذا لكم؟ هذا لي. سبحان الله، اقول لك هذا بيش بعتوه؟ والله مو سوى. لا يا الله، لا يا الله. لا هذا. مختنقين تونا ماكلين بالمطعم ب 10,000 النفر لحم غزاله كان. يمالا.